بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم ناخذ إن شاء الله الموديل الثاني بالنتورك مودلز اللي هو كلاينت سيرفر نتوركس. بس هنا إذا هذا الفيجر هذا المثال بسيط كإكزامبل للكلاينت سيرفر نتورك. نلاحظ إنه هنا عندنا سيرفر كونكتد إلى كذا ديفايس، مثلا هاي بي سي، هاي برنتر، هاي بي سي أخرى. الميديوم اوف ترانسميشن راح تكون هنا هي هاي الكيبلز بلس الكونكتيفيتي ديفايس، هو راح يربط بيناتهم. وهي اوثنتيكيشن مثل ما قلنا بالأمثلة السابقة بالنسبة لليوزرز الكمبيوترز، بالنسبة للأكسس فايل، بالنسبة للشيرنج ريسورس. مثلا يعني من نقول شيرنج ريسورس أول شغلة تجي عندنا الداتا شيرنج. كل هاي اللي راح يتحكم بيها هو السيرفر، راح يتحكم بهذه الروز إن شاء الله. الكلاينت سيرفر تتكون من سنترال كمبيوتر اللي هي السيرفر، اللي هو يسهل الكوميونيكيشن والريسورس شيرنج بين الكومبوننتس مال النتورك مالتنا، واللي راح نشوفهم تباعا اللي هم عادة الديفايسز اللي مربوطة بالنتورك. الشغلة الثانية اللي هي الكلاينت والكومبوننت الثاني، مثلا البيرسونال كمبيوترز اللي شفناها، واللي in general مصطلح ال IT أو الكمبيوتر نتوركينج هي الورك ستيشن. الشغلة هي مثل ما ذكرناها بالأمثلة السابقة إنه resource sharing هي راح الكنترول عليها راح تكون عليها سنترال، واللي يتحكم بهذا الموضوع السيرفر. resource sharing تمثل data sharing، data storage space، والdevices اللي related بالداتا، مثلا الديفايسز اللي يعني مخزونة بها الداتا، والديفايس اللي تريد تاخذ هاي الداتا وتطلع عليها. والشغلة الثانية أيضا مهمة هي إنه no direct sharing of client resources. يعني مثلا عندنا سيرفر عندنا PC 1 عندنا PC 2، أكو information موجودة هنا اللي يحتاجها منه PC 2. PC 2 ما عنده capability إنه يروح ياخذ هاي الداتا إذا ما ياخذ ال acknowledge أو ال authentication أو ال authorization من السيرفر. إذا السيرفر قبل فراح يصير عنده access على هاي الداتا، وإذا السيرفر سوى له deny أو drop للrequest مالته أيضا ما راح يقدر يوصل هاي الداتا. هسه نجي للرولز اللي تشتغل بها الكمبيوترز ضمن الكلاينت سيرفر نتورك. السيرفر هو يتحكم كل شيء مثل ما ذكرنا من ناحية الداتا شيرينج، أو بالأحرى الريسورس شيرينج، resources sharing. الكلاينتس running local applications اللي هي موجودة على كل كمبيوتر. store data locally يعني يخزن داتا، كل كمبيوتر تخزن داتا مالتها locally، otherwise أنه
السيرفر يعطيه فد كوماند إنه فد نوع معين من الفايلز أو فد فايل معين ينخزن بلوكيشن محدد. النقطة الثالثة، هذول الكلاينت يستخدمون shared applications وداتا وديفايسز طبعا بعد الاوثرايزيشن من السيرفر. using server as intermediary هنا كمصطلح معناته إنه أي communication ويا أي device آخر الauthentication مالته مثل ما وضحنا هو يجي من السيرفر. إذا ماكو authentication ماكو communication أو ماكو access لهاي الداتا محددة. الcommunication devices هي السويتشز أو الراوتر اللي مثل ما عرفنا مثل ما وضحتها بالمثال اللي موجود قبل سلايدين قلت لكم transmission of media. كل سيرفر له requirement. هاي requirement تختلف حسب الموديل وكمية الداتا اللي يتعامل بها وحسب الكلاينتس اللي بالنتورك. لكن هذا السيرفر بأوبريتنج سيستم لازم يكون قادر على capable of manage client data and resources. النقطة الثانية ensure authorized user access مثل ما وضحنا إنه أكو داتا موجودة بي سي معينة أو في لوكيشن معين وبي سي أخرى تريد تسوي access على هاي الداتا. مثلا هاي الداتا storage السيرفر اوبريتنج سيستم لازم هو يتأكد إنه هذا البي سي إنه authorized إنه يسوي access لهاي الداتا أو لا. control user file access هذا الاوبريتنج سيستم يتحكم كل يوزر على كل بي سي أو على كل كلاينت إنه يقدر يسوي access لفايل معين أو نوع معين من الفايلز وهكذا. النتورك access شيء مهم يتعلق بالسكيورتي، يعني يحدد إنه فلان كلاينت عنده access على هاي النتورك أو لا. النقطة ما قبل الأخيرة يحدد كمبيوتر communication rules سواء ويا مثلا data storage ويا السيرفر نفسه ويا مثلا قضايا أخرى مثلا عندنا printers وهكذا. النقطة الأخيرة supply applications to clients، يعني السيرفر هو فكرته مو بس إنه يتحكم مثل ما قلنا إنه client server هي saving time and money. شلون؟ مثلا إحنا عندنا يعني النتورك متكونة من 100 بي سي، احتاجت أنصب عليها application اللي هو البورد. تمام؟ ما أروح أنصب على 100 بي سي دايركت، لا، اليوزر اللي بال100 بي سي يطلب اكسس من السيرفر، اليوزرز يطلبون اكسس من السيرفر
إنه ياخذون كوبي من الوورد ويسوون له انستليشن، والسيرفر راح يعطيهم authorization وننصبه. كإكزامبلز السيرفر اوبريتنج سيستم، اليونكس واللينكس والويندوز سيرفر، وطبعا مو بس لحد 2008 حاليا وصل 2012 و 2016 الماك او اس اكس سيرفر ايضا كمثال اخر على الاوبريتنج سيستم. نجي كلاينت سيرفر فيتشرز ريليتيف للكلاينت، يعني اذا قارناه بالكلاينت الميموري مالته والبروسيسنج والستورج كابابيلتيز أعلى راح تكون equipped with special hardware، عمود يقدر يحقق النتورك مانجمنت بشكل صحيح. الديسادفانتج مالته مقارنة بالبير تو بير نتورك، الديسادفانتج من الكلاينت سيرفر نتورك إنه الديزاين مالته دائما يكون كومبلكس، ولازم يغطي كل فقرة بالنتورك من ناحية security، من ناحية accessing data معينة، من ناحية accessing internet، من ناحية الداتا اللي جاية من خارج النتورك ومعالجتها. لأنه مثلا أنا عندي في النتورك جدا مهمة راح توصل الباوندري الرئيسي مالتها، خلينا نقول السيرفر اللي هو بجزء منه firewall، لازم يسوي analyzing هاي الداتا قبل لا يدخلها لللوكال نتورك مالتي. ليش؟ لأن أكو مرات تكون أكو الفكرة من إنه يدزولي huge data، أكو أتاك، فلازم أسوي analyzing هل هاي الداتا إنه secure أم or not secure. طبعا الصيانة مال هاي النتورك أيضا راح تكون complex. ليش؟ أو أصعب لأنه أنا عندي hardware أكثر، عندي software أكثر أيضا راح نحتاجها ضمن هاي النتورك، بسبب إنه مو بس الأوبريتنج سيستم مالته، أيضا الأوبريتنج سيستم مال الكلاينت أيضا راح يتحكم بها السيرفر، راح يكون مسؤول عن كل هاي الأمور. وأيضا عنده رولز، مثلا أنا أضيف للنتورك مالتي دفعة واحدة 20 حاسبة، لازم أضمن الرولز اللي بالسيرفر إنه تسمح لهاي ال20 حاسبة إنه تسوي أكسس للأشياء المطلوبة منها، أما يقدرون كيوزرز يأدون شغلهم بشكل صحيح بالنتورك. نجي هسه للنقطة المهمة اللي هي الأدفانتج بين يعني مقارنة بالبير تو بير نتورك. الأدفانتج مع كلاينت سيرفر نتورك إذا قارناها هي أشبه بالكومبايل رسم مقارنة. user credentials assigned from one place، الأوثوريتيز اللي أو الأكسس اللي لليوزرز يحددها السيرفر، الرولز اللي بالسيرفر رولز. أيضا بالنسبة مثل ما تكلمنا النقطة الأولى للشغل resources sharing access centrally controlled by server، central problem monitoring diagnosing correction capabilities أيضا راح يتحكم بها السيرفر. يعني إذا قارناها بالبير تو بير نتورك
البير تو بير نتورك هي مثل من جبنا مثالين، هي مثال سوري تتكون من تو كمبيوترز. إذا أكو خلل بهاي الكمبيوتر لازم اليوزر اللي هنا هو يشيك شنو الإشكال اللي عنده، وإذا أكو خلل بهذا السايد أيضا هذا اليوزر لازم يشيك شنو الإشكال اللي عنده. بين واحتمال هذا اليوزر ما يقدر يلقى شنو الإشكال عنده، أو هذا هم يقدر يلقى، فراح يبقى أكو إشكال. بينما تحديد المشكلة ومراقبة الترافيك والداتا فلو راح يتحكم بها شيء مركزي وهو السيرفر. يوزر ريسبونس تايم، أكو يوزر تنطلب داتا منه محددة. الريسبونس تايم اوبتمايزيشن هو جدا مهم. ليش؟ لأنه الريسبونس تايم يعتمد على النتورك، يعتمد على capabilities اللي توفرها الكلاينت سيرفر نتورك حتى يقدر يزيد الريسبونس تايم، سوري يقلل الريسبونس تايم، بحيث أنه المقابل يعني مثلا خلينا نجي نوضح هاي النقطة جدا مهمة. هي أكو سيرفر، أكو مثلا بي سي، وأكو داتا ستورج. سوري كتابة يعني مو واضحة، بس يعني الباد شوية مو عملي، مو مثل ما نكتب بالورقة والقلم، بس أسهل منه بس نشرحها باوربوينت أو حكي. مثلا إنه هو السيرفر منطق فدكم عند هاي البي سي إنه هو عنده داتا معينة يدزها للداتا ستورج اريا. الريسبونس تايم بالبير تو بير نتورك راح يكون هواية. ليش؟ لأنه هو الميديوم اوف ترانسميشن هو شيرد بين كل الكمبيوترز، والباندوث راح تقسم عليهم بالتساوي. بينما هنا ايش راح يسوي السيرفر؟ مثلا اكو عنده بعد بي سي نمبر 2، إذا هاي ما عندها فد اكتيفيتي حاليا الباندوث اللي مخصصة هاي البي سي راح يحطها هاي البي سي، وأيضا شكو ديفايس ما عنده اكتيفيتي يحط لها هاي الباندوث، بحيث يحقق أنه الريسبونس تايم، أنه التايم اللي توصل بيه الداتا من الريسبونس اللي توصل بيه الداتا لهنا الوقت عفوا يكون أقل ما يمكن.